بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى كوني برنوتا كينيا كتاب تجويد المصور من دكتور أيمن رشدي سويد سنرى ما تدري وهي حروف عربية سنرجر، وهي حروف عربية سنرجر. إن قد درسي دورت كيستي قبيلة حروف عربية منطوقة في مكتوبات إلى اللي دبر سنين رجتشو. الرمو حالات الحروف حرف العربي عدا الألف أكاتا قبي عربا وان ألفهن تهن عدا الألف وان ألفهن تهن جتشو. بكلمة به ساكن متحرك سكونا في حركة قبيلة سكنا في قبيلة حركات أنجرت لمن كانت يدبه متحرك جل جلت مو حركان مو كاتان قبيلة رفات تجرتو سكونا يوكاهو حركة قبدي يوكاهو سكونان كان سكونا سكونم إني حركة قبوه مفتوح مضموم مكسور، حركة فتحة ضمّا في كسراء. أما الألف جد أمو ألف جد فلا تكون إلا ساكنة سكون ملهن تاتو جد، ولا يكون ما قبلها والنيسي دراهم سنته إلا مفتوحا فتحا ملتئين أرقام ألف. والحرف المشدد قبين شداك أبو مو قبين شدان يتألف من حرفين قبيل مرة أوممة والاتقابم. أصلا قبين شدي قبو قبيل مرة والتي أوممي أرقما جتشو إيستو. الأول ساكن إني جلقبا سكونة، والثاني متحرك إني لما فان مو متحركي جد أكسي. ما تدرين اتئانو الحروف الأبجدية قبين كن قبي حروف أبجدية المكتوبة كم بريفمتو تاتي كم بريفمتو تاتي Suuree Arabiffaa kan barreeffamtuu taate jechuu kan barruudhaan teessee argamtu jechuu warreen barreeffame jira kan manxuuqaa ka jennu dheengadda 29 dabarsine hamzaa aliifas dabalatee 29 warreen maktuubaa jenne 28 jenne kunoo isa kana xuruuful abjadiyya xuruufa abjadiyyaa yookaahu xuruufa maktuubaa jechuu qawsii lamaan yedduu gooboo lamaan kan jiru kuni yookaahu المكتوبة قبيلة مكتوبة برود أنجرتو ديبدمي سديتني. ترتيبها عند المشاركة وربها برتمو ترتيب نئسيدا أكنت وامم أبجد حوز حطي كلم سعفص قرشت تخذ دذغ جدني وامن قبي كنان بيكن جتشو برود أن كنان تيسي جتشو وبين كنانتس. وعند المغاربة ور مغرب برتمو مال جدمي وامما بيكم أبجد حوز حطي كلمون سعفض إني دراسة سعفص جرين نكون مو سعفض أرست تخذ ذغش أكا كانت بيكم جتشو على كنان. وعلى ترتيب مغاربة ترتيب ور مغربا كان الردي مشى ديمي الشاطبي شاطبين في حرز الأماني
كتاب حرز الأماني كيست وتبعهم ابن الجزري في الطيبة ابن الجزري اللي طيبة كيست ديمي جتشو أكتت مومان اتفايا دماني قراء عشرات اتفايا دماني أبجد فكين منافعي في كناني حوز حطي كلام هندساتو جتشا كان كيستي قراء عشرة أكتت اتفايا دماني إسا سنة جتشو أيه متى درين اتئانو مال جدا mata dureen keenyatti aanu acdaa'u nudqi humna dubbiidha. Humna dubbiidha jechuudha. Humna dubbiidha. Kayfiyatu xuduusil aswaat akkaataa argama sagaleetii fi wal xuruuf akkaataa argama qubeedha. Sagaleen akkamitti argamtii fi qubeen akkamiin argamti isa jedhu jechuudha. Mata duree acdaa'u nudqi وكيفية حدوث الأصوات والحروف جدو كان الردي ما تدري أفرتجر المخارج الرئيسة مخرج رئيسة يوكا مخرج أما إسجدا مخارج متوتي جتو وانا للحروف العربية قبيل عربي فاتي فتاتي صور لأعضاء النطق أكسما صورة هم دبيتي فتاتي ما تدري كانت تجرى كيفية حدوث الأصوات في الطبيعة أكاتا أمام سجليدا طبيعانا ما كيست تعريف الحرف حرفي بيكو وكيفية حدوث الحروف أكاتا بين أرقم تبيكو في جهاز النطق الإنساني همنا دبي المنا ما كيست جدا إيسا سنة إيجا إن إيرتوان تيفي المخرج الرئيسي إسا جدر بورو جلق أمنا يا رب فده إن شاء الله هذا وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين